présélection. Ben, c'est que je compte pour les sélections sur dossier. الاسم ديالي صفية الحبيب، العمر 17 سنة، حاصلة على شهادة البكالوريا بمعدل 19.19 اللي هو أعلى معدل والحمد لله على جهة مراكش أسفي. ترعرعت منذ البداية في مؤسسة نافورة لافونتين، والحمد لله كان لي الشرف من أنني نكون مورا ناصر من بين زعما أبرز التلاميذ اللي حصلوا على معدلات مشرفة. كنشكر الأساتذة ديالي بزاف، هما اللي عاونونا وواكبوا معنا هاد الدراسة عن بعد اللي كانت في ظروف استثنائية في ظل الوباء كوفيد 19، وكانت مواكبة جد متميزة. كانوا لي كلاس فيرتوال، وكانوا حتى اون بلاتفورم فيها جميع الدروس جميع التمارين. كنا كنحتاجوهم كنلقاوهم، والفضل كيرجع لهم في هذه النقطة. كنا كنخدموا بتعاون ما بين التلاميذ، وعملنا جميع الجهد ديالنا، والحمد لله جميع الأصدقاء ديالي حتى هما نالوا الشهادة ديالهم بميزات حسن جدا، وكنتمنى لهم التوفيق. هذه الاستعدادات كانت استثنائية ودرنا بزاف ديال الجهد، وهذا المعدل كان شوية نوعا ما كان زعما au-delà de toute expectation، لكن الحمد لله المدرسة عملت معنا جميع الجهد، وكنتمنى التوفيق للناس ديال الاستدراكية، والله يوفق الجميع، وإن شاء الله يكون مسار موفق حتى بالنسبة للدراسات العليا. إن شاء الله je suis intéressée par la médecine، وعندي حتى الاختيار ديال لي سي بي جي او. ان شاء الله بغيت نكون كونسيرولوج، وان شاء الله يوفقني. وهذا الفضل سبحان اللي كيرجع الله سبحانه وتعالى والاساتذه والمدرسه اللي كانوا مواكبينهم طيله هذا المسار الدراسي، وكنشكر الجميع. اليوم خرجوا نتائج، تم الإعلان على نتائج السنة البكالوريا. حصلت مدرسة نافورة على أعلى نقطة في جهة مراكش أسفي اللي هي 19.19 للتلميذة صفية الحبيب، اللي هي تلميذة اللي قرات عندنا جد متميزة، قرات عندنا من موين سيكسيون، هي كتقرا عندنا. لا يمكن أن أقول شيئا غير أنها كانت تلميذة خلوقة مواظبة، دائما من الأوائل في اللوائح ديالنا. حصلت قالت بأنه وجات مورا نيت علي هو تلميذ اللي كان حصل عامين هادي على أول نقطة في الصعيد الوطني. اذا باش لانه كاين اللي ما غاديش يعرف علاش قالت جات مورا نيت علي وانه حصل لها هذا الشرف. هي حصلت على اول نقطة على الصعيد الإقليمي. Donc je la félicite vraiment du fond du cœur. Je félicite aussi الأساتذة اللي واكبوا هاد لا بروموسيون. حنا الحمد لله مؤسسة نافورة دائما كانت تجيب نتائج جد مشرفة على الصعيد، لا صعيد مراكش ولا على الصعيد الوطني. الحمد لله حصلنا هذا العام كوم لي زوتر زاني على 100% في النجاح، ونسب ديال دو مونسيون جد عاليه، جد عاليه. كنقولها وانا عارفه شنو كنقول. دونك ما كانتش عندنا اون غراند سوربريز بارابور لصفيه انه تجيب هاد النتيجه، لانه تلميذه جد متميزه، ولانه دائما كانت متميزه من الاول.
وكاينين وليدات اخرين دايوغ كاين النقطه الثانيه على الصعيد الاقليمي جابها وليد من عندنا، يعني النقطه الاولى والنقطه الثانيه في السيونس فيزيك، ماده سيونس فيزيك. وتا سيونس مات راه عندنا ديمونسيون تري بيان 18 كالك زعما ميم في الماده ديال الشعبه ديال سيونس مات الحمد لله. واقيلا مدرسه لافونتين تعهدات انها تعطي دائما نتائج بحال هكذا ان شاء الله اللي حشمنا ونبقاو في هذا المستوى.